اهلا البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله الصحة تاعكم يا ربي تكون لاباس. قبل ما نبداو في الفيديو تاعنا ونعرفوا الفكرة تاع اليوم، نقولوا الحمد لله ارتوت الارض بعطر ربها منزلا من السماء، يا رب بارك لنا في هذه الامطار. نوليو للفيديو تاعنا. شوفوا كيما راكم تشوفوا الوصفة او الفكرة اللي راهي مدايره حاله في مواقع التواصل الاجتماعي. راح نبداو في الوصفة، نقولوا بسم الله توكلنا على الله. ودوك نحكي لكم على الفكرة هذه. اول حاجة نحتاجوها في الوصفة هذه نخدموا la génoise تاعنا، هي الاولى ما فيها والو، بيض وسكر وفرينه، شوية la vanille ورشه نتاع ملح. هذا ما كان. فصلت، درت حبه 4 حبات نتاع بيض، فصلت البياض عن الصفار، درت فيهم رشه نتاع ملح وطلعتهم بكمية نتاع سكر. كل مرة نحط شوية كمية تاع سكر. درت كاس ناقص اصبع تاع سكر normal اللي نعرفوه، وطلعت البياض تاعي مع السكر حتى نخلص كمية السكر. يعني ديروها يا ربي على 3 دفعات فقط. كي تطلع لكم توليو تزيدوا بالصفار نتاع بيضة، تزيدوا بالحبه تزيدوا بالحبه حتى تكملوا كامل الحبات. هنا تستغنيو على ال batteur كي تبغاو ديروا الفرينة. بالنسبة للفرينه درت كاس ثاني ناقص اصبع نتاع فرينه، زدت عليهم مغرفه تاع la vanille، غربلتهم اكيد باه نحيو هذوك الحبيبات. انا هنا الحبيبات هذو كانوا تاع la vanille. ورايحين نخدموا الخليط تاعنا بال fouet، مانيش رايحين نخدموه ب spatule لانه هو اللي حيفزد لنا la génoise تاعنا. la génoise البنات راهي ما كاينش ما اسهل منها. انه والله شوفوا مو نقول لكم عاودتها خطره خطرتين خطره تبع خطرات حتى نعدت من هابش من عدت نخلط ونطيب طول. لازم تجربوا، كل ما تجربوش وما تغلطوش، ساعة تحرقوها ساعة تفزدوها ساعة ما تطيب لكمش ساعة هكا ساعة هكا حتى نطيحوا في الصح. ها وكيفاه نتعلموا؟ تحوسوا من الضربة الاولى تتعلموا؟ ما كاينش منها، الخطا هو اللي يعلم الانسان. حكمت خلطتها بال fouet كيما شفتوا، حطيتها في البلاطو تاعي، حطيت papier cuisson، قاعدة نعدل فيها كيما راكم تشوفوا هنا. كيفاه دوك نطيبوها؟ déjà كي نعود نخلط في الفرينة تاعي راني شعلت ال four، حطيته على 170 درجه. هنا la génoise تاعنا ما شوفوا كاين يقول لك 7 دقائق، كاين كل وحده وال four تاعها. انا هنا شوفوا طابت لي من 10 دقائق حتى ل 12 دقيقه. طيبتها من التحت، كي شفتها حمارت لي شعلت لها من الفوق. هذا ما كاين. هنا نروحو نخدموا la crème chantilly تاعنا. كاينين اللي يسقسيوني ويقولوا ما تنجحنيش وهكذا وهكذا. شفتوا هنا الكاس تاع كريمة شونتي عمرته، والكاس تاع حليب اللي كان بارد، كي نقول لكم بارد بارد يا اخي شفتوا ما عمرتوش. خلطتهم شوية بال batteur هكذا شوية برك بيدي باش شعلت ال batteur تاعي وطلعت عادي. شوفوا اذا درتوها بالماء اكيد راح تجيكم خفيفة، ما تستناوش منها تطلع لكم مليح، راح تجيكم خفيفة. واذا درتوها بالحليب اكيد راح تتمسك لكم. هذه هي الفكرة تاع la génoise. normalement ما نحطوش، بصح كاينين اللي يسقسيوني ليه نعت لهم normal، خلينا نستفيدوا من بعضنا. نروحوا لهنا la génoise تاعنا بعد ما طابت. شوفوا شعلت لها من فوق، حمارت شوية فقط. جبت les moules تاوعي على حساب الاكواب، القاعدة تاعهم راح تكون اكيد يعني هكذا صغيرة ضيقه، ومن بعد ملي رايحة تولي كبيرة. صافي جبت les moules، وكاينين اللي ما ديروش فيهم les moules، احكموا la génoise تاعكم هكذا وفتوها. هذا ما كان، واللي يحب يدير كيما انا ديروه على رواحكم. الفكرة تاعنا هي الاكواب، قلت لكم كانت من قبل ديروها في علب، دوكا اكواب ملاح يصغروا الحجم. وهي والله غير فكرة يعني رائعة، تسحقوها في الخراجات، تسحقوها كل واحد يهز وحده ويوكل. وانا عجبتني الفكرة هذه، يعني هي نفس شغل كيكة عادي وشني فكرة في اكواب فقط. درت la crème chantilly تاعي، جبت الكراميل، جبت هذيك ماشي شيكولا، هذيك راهي flan بذوق الشوكولا، وزدت لها مغرفه تاع شيكولا اللي طالي. خدمت ال sirop تاعي normal، درت نص كاس تاع سكر، ماشي بزوج كيسان ما تقدروا تقولوا بكاس ونص تاع سكر باه تجيني شوية ثقيله. جيبوا مكسرات، اللي تحب تخدم الكناش تاع الشوكولا تخدمو، اللي تحب دير les fruits دير، اللي تحب دير ال confiture دير. اي والله غير نتوما وكيف قلت لكم شغلكم ديروا في مسكوته عادي. هذا ما كان. وشنو هي الفكرة؟ حتكون في اكواب فقط ماشي حاجة. قلت لكم شنو هي فكرة مليحة تاع قلت لكم كي يعود واحد خارج تدي معاهم اكواب هكذا ما تسيح لك ما تفزد لك، ماشي كيما تدي مسكوته على بالكم ما يجي توصل تلقاوها تخلطت. بصح هكذا اكواب تجي خدمة نظيفة وفكره جيدة جربناها مع بعض. هذا ما كان. قلت لكم راهي دايرة حاله في مواقع التواصل الاجتماعي، حبيت نجربها معكم وعجبتني والله غا فكرة يعني عجبتني. والاكواب هذو راهم مديرين حاله، امهمش غاليين مرة ها. والله مهم غاليين، كنت حاطتهم غاليين وهما مش غاليين طول. شوفوا كاين الكبير كاين الصغير، وانتوما ومقدوركم. كيما راكم شفتوا ساعة نحط la génoise تاعي، قلت لكم كي تفتوها تزيدوا هكذا بالمغرفه وتحطوا الطبقة هكذا مليحة تاع la génoise وتكملوا. ولا تحبوا ديروا كيما انا تجيكم خدمة نظيفة، ما يجيكم لفتات لا والو. شربوها بال sirop، حطوا شيكولا طبقات نتوما حسب الكوب تاعكم. مرة ديروا الكراميل، مرة ديروا هكذا، مرة ديروا كيما راكم تشوفوا. المهم الفيديو راه موضح. وشن هي هنا الكريمة الشونتي خليو شوية، ما تروحوش ديروها كامل، ليه به نديرو بها من بعد التزيين. هو الصح وكل راه في التزيين، وراهي اشكال وانواع تاع التزيين. شنو هي، جيبوا les couleurs باك يكونوا عندكم في الدار الملونات، خلطوهم على كريمة الشونتي عادي وحطوهم في la poche. لهنا درت لكم فيديو فقط مسرع، قلت لكم حطوهم في la poche وبداو ديروا الديكور. تحبوا تمدوا لولادكم، كل واحد واش يدير، كل واحد كيف يدير. انا هنا المقطع تاع التزيين ما درتوش لاخي، تعرفوا لازم تقعديو منا وتتحركي وتبيني في الكاميرا، عليها ما درتوش. بصح نعطيكم الفكرة، راهم اشكال وانواع، راهم مدايرين حاله بهم. هذه هي الفكرة تاعنا، فكرة ان شاء الله تكون عجبتكم. انا هنا دوكا هنا كي نخلصهم نحطوهم نتوما في الثلاجة، لازم يكونوا باردين، او ما قد ما يبردوا مش حين يبردوا بزاف. شربوا، نزيد نعاود لكم، شربوا la génoise تاعكم مليح، sirop وجدوا sirop تاعكم، ديروا مكسرات، جيبوا فواكه، جيبوا اللي حبيتوها نتوما. هذو هما الاكواب تاعنا كيما راكم تشوفوا. نص زينتو بكريمه الشونتي ونص الاخر ما نكذبش عليكم قلقت، وليت درت بالكاكاو، ويعني الشكل تاعهم ولا غير جا روعه. شوفوا نتوما اللي تحكموا. هذو هما الاكواب تاعنا، يعني والله غير فكرة جد رائعة، انا عجبتني، بالنسبة ليا عجبتني. هي normal تبان مسكوته وعادي، بصح يعني بصح كل واحد فردية خير، والله غير مليحة. هذه هي الفكرة تاعنا، ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تجربوها. هذه هي الرسومات، كل واحد لهنا قلت لكم راهي اشكال وانواع تاع رسومات. مدوا لولادكم، مدوا نتوما لا قلقتوا كيما انا درت هذوك قلقت، من بعد قلت واش راني ندير انا، وليت جبت الكاكاو ودرت له شي شوكولا من الفوق وحطيتها هنايا. انا مازالت ما بردتش، مراتهم حطوها تبرد لكم راح اكيد تتماسك. هذه هي الفكرة تاعنا. شوفوا بنا والله غير تسخف، هي normal يعني مسكوته ناكلو فيها برك، بصح وشني الشكل رائع. ان شاء الله تعجبكم الفكرة. ما تنساوش تخليوا لي اعجاب، ما تنساوش.